قل آمين أرجوك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلك ممن طال عمره وحسن عمله، وأن يمتعك بالصحة والعافية، وأن يجعل لك من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية، ومن كل ذنب مغفرة، ومن كل دين قضاء، ومن كل مرض شفاء، ومن كل داء دواء، وأن يرزقك من حيث لا تحتسب، وأن يحقق آمالك وأحلامك وأمنياتك، وأن يسعدك سعادة لا تشقى بعدها أبدا، وأن يجعلك من أوفر عباده حظا ونصيبا وتوفيقا وسعادة، وأن يفتح لك أبواب الخير كلها، وأن يغلق عنك أبواب الشر كلها، وأن يحييك الحياة السعيدة الطيبة المباركة ومن تحب، وأن يشرح لك صدرك، وأن ييسر لك أمرك، وأن يرضيك وأن يرضى عنك، وأن يعطيك حتى يرضيك، وأن يهديك وأن يسهل الهدى لك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن ييسر لك أداء مناسك الحج والعمرة